يا الله، السلام عليكم شباب. شباب، وصول كناري، red factor، red black، red agate، isabel، طيور كلش حلوة ونظيفة، صحة ونظافة، خير من الله. طيور مرحلة غيار، ما بيهن واحد شيرازي، وسعرهن سعر العادي، سعر التك 25,000. مكاني بغداد، الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي موجود بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي الروابط مال قنواتي، مال البيع والشراء ومال بلابل، مال شرح على الطيور. اتمنى تشتركون بيهن ان شاء الله حتى نستمر وياكم وننشر لكم كل الطيور اللي تجينا. طيور صحة ونظافة، خير من الله، وطيور كلهن طفرات، كلهن طفرات. كل الطيور طفرات، هاي اشكالهن قدامكم.